المرشح مرزوق الخليفة الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته: وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله. أيها الأخوة، ها هي التشاورية وقد وضعت أوزارها بالأمس القريب، ولا يوجد في التشاورية فائز ولم يحالف الحظ. الفائز هو القبيلة، الفائز هو أنتم. ما يهمنا شخص الفائز باسمه مع احترامنا للأخ سلطان وهو الذي يمثلنا في التشاورية، ولكن الفائز القبيلة لأنها وحدت كلمتها مثل ما قالوا الأخوان في أول مرة. فازت القبيلة في رص صفوفها، هي اللحمة بين أبناء القبيلة الواحدة للوصول للهدف. أيها الأخوة، بالأمس القريب كنا مقاطعين، فنقول لماذا المشاركة اليوم؟ السبب حتى نحفز الإخوان على المشاركة. لماذا المشاركة؟ قاطعنا بالأمس بكون توجد هناك شبهة دستورية، والآن وبعد حكم المحكمة الدستورية انتفت هذه الشبهة. قاطعنا احتراما لرغبة الكثير من أبناء القبيلة الذين كانوا مقاطعين، واليوم الوضع تغير يا أخوان. في الدائرة ككل بعد جولاتنا الانتخابية تغير الوضع، الآن الكل مشارك ونحفز الكل على المشاركة. يا أخوان، المقاطعة أفرزت مجلس دون المستوى. المقاطعة أفرزت مجلس كاد أن يمرر قانون منع الاختلاط وقانون المديونيات الصعبة والاتفاقية الأمنية وما إلى ذلك. نريد مجلس قوي بمشاركتنا. إذا قاطعنا احنا سوف نشارك سلبا في إيصال من هم دون المستوى. أيها الأخوة، في الأمس القريب تنافست مع الأخ سلطان، واليوم سوف أسخر جميع إمكانياتي المادية والمعنوية. لو ما تنافسنا منافسة شريفة، ولكن الآن ولو ليس لشخص سلطان، ولكن سوف أسخر جميع إمكانياتي لكم أنتم الذين تأخذون كرسي سلطان ولا كرسي المسجون. الكرسي لكم كلكم جميعكم. في النهاية يا أخوان، طبعا نشكر اللجنة التنظيمية اللي قامت، ولكن لا يمنع أن يكون هناك ملاحظات، وأعلم أن الكثير عنده ملاحظات ومرة لي ومرة للأخوة المرشحين في ملاحظات تؤخذ في الحسبان للمستقبل، ولا يمنع أن ننتقدهم النقد البناء للمصلحة العامة وللمستقبل، ما يمنع هذا الشيء. وفي النهاية يا أخوان، أتقدم لكم بأجمل آيات التبريك بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.